شحال تلبسوا الصباط؟ شحال تلبسي؟ انا 42، 43، jusqu'à 44، ça dépend. 36، ما تضحكوش عليا. هاي ça va، t'es féminine، 44. انايا 36، Cendrillon نهكرك. 43، 43 ولا 40. هاي ليك عندي pas la 44. واش هي الماكلة اللي ما تحبهاش كاع؟ اوه اي اي. العدس، je peux pas. ندير لكم liste، عارفك شحال كاين. Vas-y، tu réponds. انا ناكل كلش. ديناصور ديناصور، يجي تاكل طبسي، تاكل سبيته، طابله. ناكل. طبيخه. ملاح، طبيخه طبيخه، صح، الريحة تاعها البالوسطه. ناكل. سلامتك، ما تبانش عليك اختي. المزود الرقيق واش يهز؟ خدموا شغل في الدار. حنا تاع الرجال. تاع البالا والفاس. في الدار ولا نعجزوا لها كيما زعما الموعان كاع مين داك. انا ولا نخدم بصح بالنفحه، يعني نطيب مليح بس بالنفحه، نغسل الماعن، ندير ménage. انا شغل برا الدار وبرا، وعلاش؟ oh non. فنيانه شويه. Bon، انا راجل، ما تقسونيش. علاش؟ C'est pas une raison. ندخلوا في زعما تقولوا دائما الحق ولو كان مرا بالعربية الفصحى؟ Non، نكذب بزاف. Moi non plus، ماشي، c'est pas une de mes qualités. Premières. Des fois نقول، des fois ما نقولش، des fois on a peur de blesser les gens ولا معليش تقول له معليش. انا Ça dépend ولا. انا نقول. C'est pas bien des fois. كاع الناس تكذب. J'ai vu ça la dernière fois dans un documentaire هكذا باش ما نكذبوش. قال لك 90% de la population تاع la terre كاع يكذبوا. واحد مسكين يكون مdéprimé، تقول له حاجة عوجه، تقول له ماكش شباب، يزيد يقيس روحه quatrième على جالك تدي ذنوبو. ما نديش ذنوبو انا اختي. نافق. Déjà كتبتو غنية على الطفله؟ لا لا. اولي كمال grand حلاب. كمال، يا ريت زماني. انا كتبت اخوتي الحلال. عاود رجع. سؤال ليموني، واش هما شو صعوباتك في السينما؟ كامرأة؟ ما تزوجتش. تقدروا ديروا غنية روك واي واي. زعم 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 زعم. واي واي. تعاونا عليك. كاع les comédiens مساكن. La plupart des comédiens ما يتزوجوش، علاش؟ هذه c'est علاش؟ وراهم les comédiens باش يتزوجوا مع les comédiens. او لازم كوميديان يجي هاي وبالك plombier. ايه. Maçon. وانتم كيما تزوجونا، شكون اللي يتزوجنا؟ انا فينا. الحق الحق، تهضروا وحدكم tout le temps، tout le temps، tout le temps. C'est une fille، ça se comprend. يا حزرة، tout le temps. جاب لي ربي قبل ما déjà هنا رانا نهضروا وحدنا قبل ما نrépondيو، جاب لي ربي. ديما. Toujours. في الدار، وعندي واحد l'endroit بزاف نهضر فيه. Exagéré، راك عم هابل، كاع يهضروا وحدهم، c'est vrai، في salle de bain، برا، يمشي يهضر يهضر وصاي. نهضر، إيه. مشاكل بزاف. C'est propre aux filles هذه تاع البنات، غير البنات اللي يهضروا وحدهم، تقابل المراية وتبدا تهضر مع المرايه. سؤال عماد، imaginez يproposiو لك تلعب في زبانه 2 رجعه، تقبل؟ إيه واش مسكينه ressuscitée. يا رحمة. في رايك راك رايح تعيش وقت وين تروح المراة للصطاد؟ ما شكيتش كاع انا تاني، je pense pas du tout، parce que déjà il faut يتبدلوا les mentalités ومن بعد باش تروح المراة للصطاد. واش اللي dégoûtيك في ميدان الفن في الجزائر؟ Shampoing، shampoing، gel douche، gel douche. هادي. واش اللي dégoûtيك في ميدان sport في الجزائر؟ Bah, c'est la mentalité. Non, pardon, le niveau تاع certains joueurs algériens. Désolé, hein. Je parle pas de toi. Non, non. Toi, tu fais l'exception. سؤال موني، كلمة صغيرة لسكان قسنطينة، نقول لهم نحبكم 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 بزاف. ومستغانم ما كاش؟ انا تاني نحبكم ناس مستغانم. Bon، تخلي ولادكم يوليو فنيانين فنانين. تخلي ولادكم يوليو فنانين؟ Jamais de la vie. Jamais de la vie. على حسب la souffrance اللي راني نعيشها انا، jamais jamais. Ah oui، non non، vaut mieux pas، non. اه bien sûr، لازم يوليو فنانين. Bien sûr، انا parce que déjà هي بابانا هو اللي علمنا واش رانا نعرفوا، يعطيه الصحه. حنا ماذا بينا on transmet nos enfants، nos enfants كيف كيف. راح يقرا على روحه pilote ولا كاش حاجة ولا يدير حاجة واحدة اخرى اللي يقدر يعيش بها. ولا plombier خير. تنقزو من طيارة دركا باراشوت لو كان نعطيو لكم مليار؟ Non، انا عندي la phobie déjà، كي نطلع premier étage باك ندوخ. انا ما نديرهاش. Jamais de la vie، حياتي خير من كلش. انا نقز sans aucun problème بلا باراشوت الى حبيت. انا عندي vertige، je peux pas. انا j'adore les sensations fortes، وين يكونوا les sens l'adrénaline راني تما. يا اخي باراشوت يمشي يا اخي، c'est jamais. C'est jamais algérien خو، وقال لك algérien، واش بيك؟ ويكتاه. ويكتاه. ويكتاه نشوفوكم مع بعض في فيلم؟ مع بعض انا وياها في فيلم. دوك ورا ولا مخرجه ولا حاجة كبيره، donc انا مازالني comédienne، دوك كي يلحب هو. هاو مخرج يعيط لي نخدم مع comédienne ويلعب معايا ال rôle principal. وعلاش تحشمي فيا وعلاش انتيا؟ شكون اللي يهبل والديكم كثر؟ مازال انا. Suivez mon regard. هو محسوب. شنو؟ شكون هو؟ هو علاه انت يا خو قول. ماشي انا يعني كل حال صح هاد الايامات، صح راك تهبلهم هاد الايامات. لا. حان الان وقت لعبه واش تخير، هادي ولا هادي؟ واش تخير، شطيطحه دجاج ولا شطيطحه لحم؟ لحم. شطيطحه دجاج. شطيطحه دجاج. لحم. شطيطحه لحم. شطيطحه دجاج. واش تخير، الصيف ولا الشتاء؟ الشتاء. الصيف. الشتاء. الصيف. شتاء. ما تفهموش انا وياك. شتاء. صيف. انا contraire تاعك. Sport ولا رقاد؟ Sport. رقاد. Sport. قلت لك contraire، حنا هكذا. رقاد. رقاد. واش خير، الصحة ولا الدراهم؟ الصحة. الصحة c'est normal، الدراهم واش دير بهم؟ واش تخير، كريب ولا بغرير؟ بغرير. بغرير. يا خويا بغرير بالعسل شحال بنين، incomparable. كريب. بغرير. Les crêpes. بغرير. زعما occidentalisé، زعما قبيليه. واش تخير، موسيقى ولا les films؟ للزوج. للزوج. بصح هاد les questions تعطيهم لنا جماعة كي شغل كي Les films. موسيقى. سينما malheureusement ما عندناش هاد la culture في الجزائر، c'est quelque chose d'exceptionnel، تقدر تروح السينما كل سمانه. واش تخير، روسيا ولا امريكا؟ انا خير امريكان. امريكا، نيويورك خويا. امريكا. امريكا oui. روسيا، وين روسيا يا وليدي؟ راس ضروبي. واش تخير، الحمام اللي ربيتو ولا اللي مشى عليا؟ مشى عليا. ما فهمتهاش question هذه، بصح انا نبغي الحمام. انا مشاو عليا. كنت في avant الصدر ولا الزليف؟ انت باينة كنت في avant الصدر، انا الزليف sûr. انا كنت في avant الصدر، عباك شنو شغل دخلوا هاد زليف، زليف. طراسي. كنت في avant automatique. للزوج. زليف الاول ما كنت بيا الصدر. واش تخير، نحبك ولا je t'aime؟ Je t'aime. لا نحبك، عباك كي تقول نحبك بزاف كيف، يلزم كيف، تزيد كيف. كلمة موراها. نحبك يا جدك. L'Algérienne. Alors اللي يلقى شكون يغني يربح cadeau. OK. ريانا. ريانا ريانا روح. بصح انا انت ما ما قلتش كنتش معانا، ما تعرفيهاش، ما تعرفيهاش هذه. دوك يجيبونا غير غنا وسمعوا. هذه باينة c'est grave لو كان ما نعرفوهاش. جورج مايكل. يلا bravo. ميرسي. مختار البرونجي. وردة الجزائرية. بالك ما تهضرش معايا. Fierté de la famille. راك ربحت ميكرو، ماذا بيك تغني لنا غنية، راك ربحتي ميكرو. غزبوك ما ربحت. يا الله اكبر، شنو هذا؟ يا خلعتونا يا خويا. Traveling in a fine old Kombi on a hippie trail that full of zombies. Met a strange lady, she made me nervous. She took me in and she gave me breakfast. And she said, do you come from a land down under? Women glow and men plunder. يا بابور يا بابور يا بابور استنى على شط البحور الحبيبة تتمنى. He was 6'4", full of muscles. I said, do you speak my language? ماشي على القطرة. He just smiled and gave me a Vegemite sandwich. وشنو هذا؟ Oui. قاعد دير اغنية تاعك. سمعتها. ما غنوش تما، ما غنوش. صح. يعطيكم صحيتو. في منامي نحلم وانا يا النوم. And he said, oh, do you come from a land down under? Women live on a sweet divine. Can't you hear the thunder? You better run, you better take cover. أنت سنين اللي غريبة. تشنشن je sais pas quoi. قبيلية ما تيقراف ما تعرفش أفا فينوفا بالك. ما نعرفهاش désolée. بهدلتينا اللي انت. Désolée. Vous pouvez reprendre le micro.